اتكلم مع لعبتنا وقال لهم ان فيوتشر بيمتلك مجموعه من اللعيبه عندها سرعات عاليه، عندها امكانيات عاليه جدا، على اهميه اللي احنا نقفل عليهم خطوطهم، اهميه ان احنا نستغل تقدمهم وهم عايزين يفوزوا ان احنا نقدر نسجل، واتكلم معاهم على اهميه فوز الزمالك في اللقاء الجاي. اتكلم على نقاط القوه والضعف في فريق فيوتشر. طبعا زي ما احنا عارفين، مش محتاج اقول لكم ان قبل اي لقاء فريرا والجهاز كله بيتفرجوا على اكتر من لقاء من اللقاءات اللي فاتت لفيوتشر، يعرفوا اساليب لعبهم، طريقه اللعب، الدفاع، الهجوم، علشان يتم اللعب عليهم بشكل سليم خلال اللقاء. كمان حذر فريرا اللاعبين من الوقوع في اي فخ، تحديدا الانذارات او التعرض لاي ايقاف. قال نبعد عن ده تماما، نحاول نبعد عن الانذارات وتراكم الانذارات، خصوصا في ظل ان الدوري خلاص 8 لقاءات، ولا قدر الله اي لعيبه تتحرم منه هيأثر معاك جدا. انا عندي اللقاءين الجايين فيوتشر ثم بيراميدز، مش هفكر في اي حاجه، مش هقول بقيه الماتشات ايه، انا هفكر فقط في فيوتشر دلوقتي، ونشوف اللي جاي هيكون ايه. عشان كده فريرا اتكلم مع اللعيبه بخصوص التدخلات القويه، قال بلاش يكون في تدخلات قويه بدون كره، عدم الحصول على كروت ملونه خلال المباريات اللي جايه. طبعا في ناس ممكن تقول طب ما الكلام ده ممكن يخلي اللعيبه تلعب بسهوله، يعني لعيبه الزمالك لعيبه كبيره، خبرات كبيره، اسماء كبيره، اكيد عارفين ازاي يلتحموا بشكل جيد.